السلام عليكم، معاكم أسامة الإبراهيم، واليوم عندنا ريفيو جديد بالتعاون مع شركة AAB وأحدث منتجات شركة DJI اللي هي الأوزمو موبايل 5. كلنا نعرف الأوزمو موبايل هي عبارة عن مثبت حق الاهتزاز. صح ان التليفونات الجديدة صار فيها مثبت اهتزاز ممتاز، لكن هم لما يكون عندك انت جهاز نفس هذا تقدر تاخذ فيه زوايا ثانية يثبت الاهتزاز بشكل اكبر، وممكن ان انت تسوي حتى اشياء وايد حلوة موجودة داخل الابلكيشن مال الأوزمو موبايل، مثل الهايبر لابس وغيره من الاشياء اللي راح نعرفها في الابلكيشن مالها. الحلو الجديد في الأوزمو موبايل 5 من وقت ما بطلتها وشفتها وجربتها، اول شيء ان الوزن فيها وايد اخف من اللي قبل، المسكه وايد احسن من اللي قبل، حتى يعني عرض الجهاز نفسه اول كان وايد عريض، الحين لا صاير اخف، فتقدر تمسكها وانت مرتاح تمشي فيه. الأوزمو موبايل 4 تقريبا كان وزنها 420 جرام، هذه 320 جرام، 100 جرام على على جهاز نفس هذا يعتبر شيء كلش مو شويه، خاصة ان انت بتمشي وتتحرك فيه فترات طويلة. الميزة الثانية الحلوة في الأوزمو موبايل 5 انه ضافوا فيها شغلة تصير مثل سيلفي ستيك، فانت ممكن تسحبها راح تطلع معاك بالطريقة هذه، ممكن انت تصور نفسك بالسيلفي، بدل الاول احنا نمسك التليفون وايدنا كذي ممدودة ذي لقدام، لا الحين خلاص عندك الأوزمو تقدر تصور نفسك، تقدر تاخذ زوايا غريبة، تقدر تحطها على ستاند تصير شوية مرتفعة، فهم هذه شغلة حلوة تحسب لها في الابديت الجديد للأوزمو موبايل. طبعا القاعدة اللي تمسك التليفون بالابديت هذا صار وايد احسن، هي ماجنت نفس اللي قبل، المسكة مالتها وايد مريحة، ممكن تمسك على تليفونك حتى لو انت حاط كفر، اذا كان مو كفر وايد متين. فالحين بنركبها على الجهاز بالطريقة هذه، وبعدها بالماجنت ثبتت على الجهاز. وايد سهل تركيبها ووايد سهل ان انت تشيلها. خلونا نشغل الكاميرا، نضغط على زر التشغيل، تعدلت الكاميرا. الحين ندخل على ابلكيشن DJI ميمو. لو ضغطت على الزر هذا الحين راح يتحول الكاميرا الى الكاميرا الاماميه، وراح تصير في مثل مربع اخضر على وجهي اللي هو حق الاكتف تراك، راح تصير الكاميرا تلحق هذا الاوبجكت اذا تحرك. فلو انا مثلا وقفت الحين تحركت رحت يمين او رحت يسار، الكاميرا قاعد تلحقني وين ما انا اروح، لانه مفعلين الاكتف تراك. فهذه هم من الاشياء الحلوه اللي موجوده في DJI أوزمو، مو موجوده بابلكيشن التليفون نفسه ان الكاميرا تلحقك. داخل ابلكيشن DJI ميمو عندنا اكثر من وضع حق التصوير، الفوتو، الفيديو، السلو موشن، التايم لابس، هذه اللي نعرفهم بالكاميرا العاديه، لكن داخل الابلكيشن في اشياء زياده مثل الهايبر لابس، وعندنا الدولي زوم، وعندنا هم في شيء اسمه الشوت جايد. ضافوا شغله حق اللي يمكن يكون هو يا اخي مو مصور، ما عنده نظره فنيه وغيره، فيقول لك يبا تعال انت بس امسك الأوزمو مالتك واتبع التعليمات اللي راح نعطيك اياها، راح تقدر تاخذ لقطات فنيه نفس اللي انت قاعد تشوفها، وبالجهاز راح تتمنتج وتصير جاهزه في ان انت تنزلها سواء ريلز او في تيك توك او غيره من وسائل التواصل الاجتماعي. فداخل الابلكيشن راح نضغط على علامه الشوت جايد اللي هي موجوده فوق على اليسار، راح نشوف في اكثر من خيار، بارك، نيتشر، بيتش، سيتي. بس مثلا انا بختار بارك وبختار نيتشر عفوا، وبختار واحد من الخيارات نفس هذه اول واحده الليفز، بقول له ابلاي، راح يلف لي الكاميرا بالعرض ويقول لي لازم تتبع التعليمات هذه. راح احاول ان انا اتبع التعليمات. شنو التعليمات؟ يقول راح تكون ماسك الكاميرا بالطريقه هذه وراح تتحرك عشان تطلع وياك اللقطه بالطريقه اللي انت قاعد تشوفها قدامك. اللي يحب يصور بالتليفون ويحب يسافر ويغطي، ممكن تكون الأوزمو موبايل 5 خيار جدا مناسب بالنسبه لك. ان شاء الله راح توفر باسواق قريبا، راح تحصلونها عند AAB، تقدرون تحجزونها من الحين في الويب سايت، بحيث ان اول ما تنزل وتوفر بالكويت تحصلون عليها. اتمنى لكم التوفيق جميعا، يعطيكم العافيه ونشوفكم على خير.